السلام عليكم الخوت. اليوم معنا واحد الموتوران 96. بنهضر على واحد الموضوع حساس بزاف. الموضوع اللي غنهضر عليه هو هذا البيستون هذا. بالنسبة لي هذه الماكينة تتبان لي مزيانه. المشكل اللي فيها هو في البيستون، في الساقمات وفي الصبابات فقط. هنا فين كاين المشكل. يعني بالنسبة للحريفيه تيبدلوا هذا البيستون هذا ديال الطراوه بهذه العلامة، فيه بحال تاع 56 هكا تبان هكا، هي ما محروق البيستون، ما بيناش مزيان، وانما كاين هذه العلامة. هذا البيستون هذا ديال الدار هذا d'origine. بالنسبة لك حريفي غادي نقي هذا ونيطويه ونركب ليه ساقمه ملاح ونركبوه، غادي يخدم ليا مخير. المشكل ها فين كاين، الساقمه ميته، هادي تاع ال compression. يعني واخا تيبان لك البيستون تيهبط وكنت تلقو تيتم هابط. هذا البيستون هذا، هذا البيستون ولا بحال شي مصيره حايله. واش دابا الا بغيت تنصب شي طنجيه غدير مصيره حايله ولا غدير مصيره جديدة؟ غدير ديك الحايله. علاش مروجي هكا داير هذا؟ دابا هذا غادي نقبضو، انا غندير ليه ساكمات، غنركب، غيكسري مولاه من التبار. ما كاين لا رودي لا بيستون جديد. فاش يكون هذا باقي خدام، هذا ساكمات تتركبو صوبابات جداد تروضو. بالنسبة لهذا الصوباب تاع هذا الميسيو راه السياج ديالو تكال، يعني غيتبدلو صوبابات جداد وساقمات والزيت تبدل، disque l'embrayage الا اقتضى الحال، والمحرك والله ناضي. وتحياتي لكم.